أهلا بكم أعزائي المتابعين. اليوم حبيت أقدم لكم طريقة لعمل المايونيز بالمنزل. طبعا المايونيز من الأشياء الكلش مفضلة، وطبعا ما نستغنى عنها بالبرجر، بمثلا الكنتاكي، هاي الشغلات المشاوي. فبنفس الوقت يعني المايونيز كلش سهل، فاللي يحب يسوي بالبيت يكون بشكل صحي ونظيف وعلى ايده خليه يتفرج هذا الفيديو. مثل ما تشوفون هاي هي المكونات. عندي هنا كوب من الزيت. طبعا الحاضر او الجاهز يستخدمون اي زيت كان، ويعني اكثرها هاي الزيوت الغير صحية. انا هنا استخدمت نص كوب زيت جوز الهند، نص كوب زيت الزيتون. اذا تستخدمون زيت الزيتون يعني حاولوا ما يكون زيت بكر، لانه كل ما كان بكر ومعصور على البارد كل ما صارت نكهة كلش قوية تضغي بطعم المايونيز، واكو ناس ما تفضل هذا الطعم. واللي يحب يعني يستخدم غير انواع من الزيوت براحته، حتى لو الزيوت هاي العادية، بس طبعا احنا بدنا نحاول نستخدم الزيوت الصحية. ممكن تستخدمون زيت السمسم، ممكن الافوكادو، ممكن يعني اي زيت انتو تحبون تدخلوه وتحصلون منه فوائد. قلنا هنا كوب من الزيت. احتاج الى بيضة. طبعا البيضة اذا كانت حجمها اصغر تقدرون تستخدمون نص كوب زيت زيتون، يعني تقللون المقادير الى النصف. عندي هنا ملعقة طعام من الخل الابيض. طبعا تقدرون اي نوع خل تستخدمون، خل التفاح، خل العنب، خل التمر، اي شيء. فائدة الخل بالاضافة لتحسين نكهة المايونيز، فهو يعتبر كمادة حافظة يحافظ لنا على المايونيز داخل الثلاجة. طبعا رشة الملح اللي هي حسب الرغبة. وهنا راح استخدم ملعقة من الخردل، يسموه خردل ديجون، ماستر ديجون. هذا هو طبعا ينطي نكهة، ايضا يساعد بتحسين النكهة، وهذا الشيء اختياري يعني تقدرون تستغنون عنه. بالاضافة انه تقدرون تنكهوه بغير نكهات، مثل تخلوا له القليل من الثوم، تخلوا له مثلا قشر الليمون، او تخلوا له بابريكا، تبقى هاي حسب رغبتكم. بس هاي هي المقادير لمايونيز يكون خالي، يعني سادة، خالي من النكهات المضافة. راح استخدم بهاي العملية الخلاط اليدوي، هذا طبعا كلش راح يسهل الشغل. تقدرون تستخدمون الخلاط العادي، خلاط الكيك، محضر الطعام، اي شيء يكون متوفر لكم. هنا مثل ما تشوفون بزجاجة نظيفة ضفت البيضة، راح اضيف الزيت، نضيف الخل، واضيف الخردل يعني تقريبا ملعقة طعام، اضيف ملح. هنا عندي طبعا الملح البحري. وهسه راح ابدي بالخفق. وهاي اعزائي بعد ما كمل الخفق، شوفوا كلش حلو القوام مالته. طبعا الزيوت اللي ضفناها مو كلش بينت، عادي يعني تقريبا ويا الخل ويا الخردل اختفت، فاطت فالنتيجة كلش طيبة. وتقدرون تخفوها بالزايد، يعني اذا حطيتوا القليل من الثوم او البابريكا مثل ما قلت لكم، الطعم اللي تحبوه، حتى تقدرون اعشاب مجففة تخلوها عادي. وهاي الكمية اللي صارت عندنا تقدرون تحتفظون بها بالثلاجة من 4 إلى 5 أيام، وإذا تخلص تسوون منها يعني مرة الثانية، لأن تعرفون هي بدون مواد حافظة، وبالتالي طبعا هذا الشيء أحسن للصحة أو أضمن من اللي تشتروه من برا. والنقطة المهمة انه هذا المايونيز ينفع لجماعة الكيتو، اذا يحبون يجربوا ويسووا بنفسهم احسن ما يشتروا باسعار خيالية جدا، يعني برا الاشياء اللي تنباع للدايتات كلش تكون غالية. نهاية الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم، شكرا لمتابعتكم ومع السلامة.